Bismillahirrahmanirrahim. Kurwan kem gatiri saibana gaume kurwan baratwe midam fali gemme ha bawerina marhaba dannawa midam fali gemme fratuma kurwan kiewani Zukan bin Ibrahim Nasir mali atol kaumsil idari mezan annani miladum Fatma Silin Ahmad Atif idari mezan annani Fatma Silin Ahmad Atif miladum madulu turguriya tol kaumsil بسم الله الرحمن الرحيم. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك إلا في سؤال رغلن أدو هذا. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. ولقد أرسلنا رسلا من قبل أن ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. ولقد أرسلنا من قبلك إلا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. ولقد أرسلنا من قبل ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك. ولقد أرسلنا من قبلك إلا دون سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا من قبلك
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء وهو ذو الفضل العظيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. دنك يا واني فاطمة سيلين أحمد عاطف إداري ميزان أناني هدايا بنت محمد ميلاد مرد أتربرية الكامسل. प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबदा लहुम सय्यिआतु मा अमिलू वहाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबदा लहुम सय्यिआतु मा अमिलू वहाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। वक़ील اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلك بأن ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون
يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. देवना सवाल يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. دنكي واني هدايا بنت محمد إداري ميزان حاضر واني إبراهيم شاون ميلاد مدد دكون بري أطول كونسل. प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. देवाना सवाल وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم فلا تهنوا أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم والله لا يهدي سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين إن الله لا يهدي القوم الفاسقين وأطيعوا الله سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين
صدق الله العظيم. دنكي واني إبراهيم شاون إداري ميزان حاضر واني شايم بنت عباس ميلاد مارل ديكون بري أتول كونسل. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإنهم لفي شك ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفضل الكبير. ذلك هو الفضل الكبير. देवना सवाल. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. صدق الله العظيم. دنكي واني شايم بنت عباس إداري ميزان حاضر واني شيزان محمد ناصر ملكة طلعة الكونسل.
فرتم سوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. देवन सवाल. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا. ولولا كتب الله عليهم الجلاء. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. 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 ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله هو العزيز ومن يشاق الله ورسوله فإن صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. دنكي واني شيزان محمد ناصر. إداري ميزان حاضر واني مريم مفقا محمد فادي بولا أتول كونسي. فرتم سوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الجحيم من عذاب الحميم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. دون سؤال. أسكنوهن من حيث سكنتم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا. صدق الله العظيم. دنكيواني مريم مفكا محمد فادي بولاتول كونسل إداري ميزان حاضرواني زريق بن زايد فادي بولاتول كونسل.
പ്രഥമ സവാൽ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم لقوم يعلمون. وهدى ورحمة لقوم يعقلون. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يعملون. وهدى ورحمة لقوم يوقنون. وهدى ورحمة لقوم يوقنون. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة देवन सवाल. ولا طعام إلا من غسلين. ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه
ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين صدق الله العظيم. دنكي واني زريق بن زيد إداري ميزان هزرواني أحمد أجمل محمد في الإدارة الكونسل. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. දෙවන සුවල්. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمننا مصبحين. ألفتا. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة
إذ أقسموا ليصرمننا مصبحين إذ أقسموا إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمننا مصبحين إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون دينكي واني أحمد أجمل محمد إداري مزنغناني رويا حسن حسين فيلدا طلعة الكونسل فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه
كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم وما أدري ما يفعل بي ولا بكم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. देवाना सवाल لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. قل ما كنت والله غفور رحيم. والله قدير والله غفور رحيم. ألم يأن للذين قل ما كنت بدعا والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله
لا ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وظاهروا على أن تبروهم ومن صدق الله العظيم. Thank you, Wani. Roya Hassan Hussein. إداري ميزانغناني عائشة نيشان آدم نافذ تلدمتي وتربرية الكونسل. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. දෙවන සුවල්. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم
واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا صدق الله العظيم. دنكيواني عائشة نيشان آدم نافذ إداري ميزاناني مريم هبة حسين تلدمتي وتربري أتول كونسل. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لكم سمعا ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. देवन सवाल. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. دينكي واني مريم هبة حسين إداري ميزاناني محمد شويب عبد الله نوراني سكول. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاعة وقول معروف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم والله غفور. طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. دون سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح
آتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية صدق الله العظيم. دنكيواني محمد شعيب عبد الله إداري مزناني محمد نوهان نصير شرف الدين سكول. إداري مزناني محمد نوهان نصير إداري مزناني وائل إبراهيم رشيد محمد سيناتور سكول. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم يخوضوا ويلعبوا وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. الذي لا فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني مولا عن يوم لا يغني
يوم لا يغني كيدهم شيئا يوم لا يغني عنهم كيدهم يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون فذرهم يخوضوا يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله देवण सवाल إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاه الله سيئا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا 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 فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاؤهم بما صدق الله العظيم. दिंकेवाणी वाइल इब्राहिम रशीद मोहम्मद सीनातुल स्कूल इदारी में जंगन्नानी फातमुतलीम सीनान फेदु स्कूल प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبصرة وذكرى لكل عبد منيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبصرة وذكرى لكل عبد منيب
ونزلنا من السماء ماء فأخرجنا به ونزلنا من السماء ماء ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. دونا سؤال. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. صدق الله العظيم. دنكيواني فاطمة ليم سينان إداري ميزاناني أحمد راي بشير حافظ أحمد سكول.
فرتم سوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. وإذ وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. يعذبكم عذابا أليما. وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، وإن تتولوا ولا على المريض حرج. ومن يطع الرسول ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يطع الله يجعل له مخرجا، ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. ومن يتولى يعذبهم عذابا أليما. يعذبه عذابا أليما. देवना सवाल. وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا، ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا،
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا وقال نوح رب لا تذر على الأرض قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يجده ماله وولده إلا خسارا هذه فشان قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يجده ماله قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا قال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا صدق الله العظيم. دنكيواني أحمد راي وبشير إداري ميزمناني عائشة أنيقة بنت حسن مالية الأطول كونسل. प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इद जअलल लज़ीना कफ़रू फ़ी क़ुलूबिहिमुल हमिय्यह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. देवाना सवाल إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله
إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما صدق الله العلي العظيم. دنكيواني عائشة أنيقة بنت حسن إداري ميزنغنان أريك هادي محمد هيرا سكول. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس
اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. देवना सवाल لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله يحب المفسدين. والله لا يحب المفسدين. والله لا يحب المفسدين. صدق الله العظيم. دنكيواني أريك هادي محمد إداري ميزانغناني عبدالله بن يامين إرشادية سكول. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. देवन सवाल या अय्युहा الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. صدق الله العظيم. Denkewani Abdullah bin Yamin, Irshadiya School. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف
يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. دعونا سؤال. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. دنكي يوم فشيني دي هقدي باغ
Assalamu alaikum. Break of Denkiawani Muhammad Akif bin Afzal Gafdalatul Talimi Markaz. Idari Mezang Annani Ahmad Ashal Muhammad Formula Muhammad Jamaluddin School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. ದೇವನ ಸವಾಲ್. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم مودة كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم. دنكيواني أحمد أشهد محمد إداري ميزن حاضر واني عائشة سيان علي نبينا التعليم مركز. प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن توليتم فاعلموا قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فاعلموا قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فاعلم أنما على رسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله غفور رحيم. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. देवण सवाल وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء والله غفور رحيم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله سميع يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير ها أنتم وإليه المصير يا أهل الكتاب لا تغلوا في يا أهل الكتاب وإليه المصير يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ونذير فقد جاء من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم دنكيواني عائشة سيان علي إداري ميزغناني إيلاف أحمد صلاح نيلاندي أتول دي كنبري أتول كونسي प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ذلك بما عصوا إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين
النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم الذين فبشرهم بعذاب أليم ذلك بأن فبشرهم بعذاب أليم الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين देवना सवाल فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وبصدهم عن سبيل الله كثيرا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وبصدهم عن سبيل الله كثيرا أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنهم وأكلهم أموالا صدق الله العظيم denke wani ila Ahmad Salah idari mezan nani Shahin Hussein Malus Madul Uturuburi atol kaunsi
प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा आतैतुम मिर रिबल लियरबु फी अमवालिन नास फला यरबु इंदल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. देवना सवाल والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. صدق الله العظيم. Denkewani Shahin Hussein Idari Mezanani Aishat Shaba Miledum Madul Uturuburi Atol Council.
प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्न रब्बक हुव यफ़्सिलु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीहि यख़्तलिफ़ून। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربك يعلم إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن ربك هو يفصل سؤال رنگلنگا دوحالا إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قلوب أولم يهد لهم كم أهلكنا أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. දෙවන සවාල් هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأنفسهم
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسهم ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون صدق الله العظيم. دنكي واني عائشة شابا إداري ميزنغناني حبا مفشا محمد فادي بولو أتول كونسي. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. देवन सवाल. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون صدق الله العظيم. دنكيواني حبا مفشا محمد فادي بولو أتول كونسيب إداري ميزانغناني حبا شفازا إبراهيم شريف فادي بولو أتول كونسيب. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. देवन सवाल. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر صدق الله العظيم. Denke wani habba shifaza Ibrahim Sharif Fadi Polo Atol Council Idari Mezanganani Ahmad Alsan Adam Felide Atol Council فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لكم كيف تحكمون. ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. أهم خير أم فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. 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 سبحان الله عما يصفون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين فكفروا به. إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون
देवना सवाल وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين صدق الله العظيم دنكي واني أحمد ألسن آدم فيليدي أتول كونسل إداري ميزان أناني ألماس بنت محمد أدهم خلومدول أتول كونسل فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا لرزقنا ما له من نفاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا فليذوقوا إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا فليذوقوا إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن هذا لرزقنا
رزقنا ما له من نفاد هذا وإن للمتقين لشر مآب هذا وإن للطاغين لشر مآب هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوق مجد وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار إنهم صالوا النار إنهم صالوا النار وآخرين متقلنين في دون سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون من نسائهم الذين يظاهرون منكم من نسائهم الذين يظاهرون منكم من نسائهم الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم. Denkewani Almas bint Muhammad Adham Kolomadulu Adol Council Idari Mezanani Fatmut Muzna Muhammad Malos Madul Uturburi Atol Council प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना अल्लाहु लियज़रल मुअमिनीना अला मा अंतुम अलैहि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليظلمكم وما كان الله ليطلعكم على ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليجعل وما كان الله ليطلعكم على الغيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسوله فآمنوا بالله ورسله وإن تتقوا فلكم رؤوس أموالكم. देवाना सवाल ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಫಾತಿಮತ್ ಮುಜ್ನಾ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮಾಳಸ್ ಮಡುಲು ಉತುರ್ಬುರಿ ಅತೊಳ್ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಇದಾರಿ ಮೇಜಂಗಣ್ಣಾನೆ ಆಶತ್ ಹಿಸಾನ್ ಸಯೀದ್ ಅಲಿಮಗ್ فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. देवना सवाल. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. فكلوا مما
ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. صدق الله العظيم. دنكيواني عائشة حسان سعيد علمك إداري ميزاناني كايس بن حسن سونين تبه راجع إسلامي يونيورسيتي. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وأعدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. देवन सवाल. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. أولئك لهم نصيب مما كسبوا. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام صدق الله العظيم. ದಂಕೆವಾಣಿ ಕೈಸ್ ಬಿನ್ ಹಸನ್ ಸುನೀಲ್ ದಿವ್ಯರಾಜ್ಯ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಇದಾರಿ ಮೇಜಂಗಣ್ಣಾನೆ ಮಿಲಾಹ್ ಬಿಂತಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಯೂಸುಫ್ ಬಿನಾ ಜಮ್ಮಿಯ فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليكم آياتنا سؤال أدوها لنا. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم آياته رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ويعلمكم الكتاب والحكمة ويزكيهم. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. දෙවන සුවල්. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم
وقاتلوهم حتى يكون فتنة وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص والحرمات قصاص الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم صدق الله العظيم. ودنكيواني ملاح بنت محمد يوسف بنا جميع إداري ميزاناني يوسف يوان عبد الله أي آر قروان كلاس فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. देवण सवाल. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وللمطلقات
وللمطلقات وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. Denkewane Yusuf Yuan Abdullah Ayar Gurung Plus Idari Mezanganani Hasna bint Ismail Siam Fainu Association for Community and Neighbors. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض فإذا قضى أمرا بديع السماوات والأرض فإذا قضى سؤال رنغلان أدو هذا. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الحق من ربك بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فإنما يقول له كن فيكون. فإنما يقول له كن فيكون. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. دون سؤال. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومصدقا لما بين من التوراة ومصدقا لما بين يدي من التوراة ومصدقا لما بين يدي من التوراة والإنجيل ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. Denkewani Hasna bint Ismail Siam, Fainu Association for Community Endeavors. Idari mezangannani Alima bint Hussein Asir Asas Gurwang Class.
प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लैसल बिर्र अन तुवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. देवण सवाल
देवन सवाल ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء ممن تشاء قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Denkewani Alima bint Hussein Asir Asas Gurwan class Idari Mezanganani Ali Ihsan Said Binabi Gurwan class. प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح أن تبتغوا ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. देवाना सवाल فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون صدق الله العظيم. Thank you, Wani Ali Ihsan Saeed, Vina Vigurwan class. प्रथम सवाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फमन खाफ मिन मूसिन जनफन औ इस्मा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
إن الله غفور رحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لك لعلكم تتقون كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن تعجل في يوم देवन सवाल ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم. ميساب مدام فريقي كي ونموني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.